السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نصحح معكم ان شاء الله يعني التمارين ديال الدرس ديال لا غرافيتاسيون يونيفرسيل، التجاذب الكوني. دونك on commence par l'exercice numéro 1. Donc on a la première question: compléter le tableau suivant. On a ici la distance, deux distances différentes. دونك عندي 256 و 0.087 بجوجهم بالمتر، وبغينا كنقلبوا على بالنسبه لشاك ديستونس كنقلبوا على ليكريتور سيانتيفيك ديالها اي لوردر دو غروندور ديالها. متفقين؟ دونك جوست ان بتي رابيل. دونك لا عندي واحد نومبر ان، دونك جو بو l'écrire sous cette forme là: a fois 10 à la puissance n. مع دونك عندي دو شوز هنايا: a c'est un nombre décimal يعني عدد عشري، و n c'est un nombre entier relatif يعني أن عدد صحيح نسبي، يعني n appartenant à z. يعني أي عدد نقدروا نكتبوه على هذا الشكل، على هذا الشكل هذا. متفقين؟ دونك n تيغال a fois 10 à la puissance n، وهذه هي ما يسمى بالكتابة العلمية. بالنسبة للوردر دو غروندور، دونك انطلاقا من الكتابة العلمية n تيغال a fois 10 à la puissance n. دونك عندي دو كا: إلا كان عندي هاد a أصغر من أو يساوي 5، في هاد الحالة لوردر دو غروندور ديال هاد لو نومبر هذا هو 10 على بويسونس n. وإلا كان عندي الحالة الثانية n أكبر قطعا من 5، ف عفوا هنا a وهنا a أكبر قطع من 5، ففي هاد الحالة فلوردر دو غروندور ديال هاد لو نومبر هذا هو 10 على بويسونس n بلس 1. دونك هادو هما القاعدتين اللي كيخصو لو نومبر لوردر دو غروندور. دونك نرجعو دابا للمثال ديالنا حنا في التمرين. دونك اكزرسيس 1. شنو عندي العدد الاول هو 256. دونك بغيت نكتبو كتابه علميه. متفقين؟ كما قلنا الكتابه العلميه يعني خصني نكتبو على هذا الشكل: a fois 10 على بويسونس n. دونك نقدر نكتبو على هذا الشكل. دونك نقدر هنايا نزيد الفاصله 2 فوا 1 2. دونك غتولي عندي هنايا 2.56 في 10 أس 2. متفقين؟ دونك في هذه الحالة a هي 2.56 و 10 على بويسونس n هي 10 على بويسونس 2. كما كتلاحظوا هنا بأن 2.56 فهي محصورة ما بين دونك هنايا a كتكون عادة محصورة ما بين 1 و 10، يعني أصغر من أو يساوي 1 أكبر من أو يساوي 1. يعني تقدر تبدا من قيمة 1 ولكن أصغر قطع من 10، يعني تاخذ 1 2 حتى القيمة أصغر من 10 9.99 مثلا. متفقين؟ دونك هذه هي الكتابة العلمية ديال هذا العدد 256. دونك نكتبوها هنايا. دونك هي 2.56 في 10 أس 2. بالنسبة للوردر دو غروندور، دونك بما أن هذا العدد 2.56 صغر من 5، ففي هذه الحالة بحال كنعتبروه يعني كنعوضوه بالقيمة 1. يعني اش غيبقى ليا 10 على بويسونس 2. إذا اللوردر دو غروندور ديال هاد العدد 256 هو 10 أس 2. متفقين؟ العدد الثاني اللي هو 0.087. دونك نفس العملية غنحطو سو سيت فورمولا a fois 10 على بويسونس n. دونك هي الكتابة العلمية. كتلاحظوا بأن هنا نقدر نزيد فاصلة بواحد 2. متفقين؟ يعني غنحصل على ماذا 8.7 ولكن في 10 أس ناقص 2. دونك هنا هذا العدد هذا يحقق يعني كيدخل في هذا المجال المحصور ما بين 1 و 10. متفقين؟ هنا في 10 على بويسونس موان 2 يعني مكتوب كتابة علمية على هذا الشكل. إذا هنا نقدروا نكتبوا 8.7 في 10 أس ناقص 2. بالنسبة للوردر دو غروندور كما كتلاحظوا 8.7 فهي أكبر من 5. إذا لوردر دو غروندور ديال هذا العدد غيكون هو
10 à la puissance moins 2 هنا وكنزيدو عليها 1 بلس 1 صافي اللي غتعطيني هي 10 à la puissance 1 moins 2 هي moins 1 صافي لأن 10 à la puissance فقط لأن دوك هي 10 moins 1 غادي نحطو هنايا 10 moins 1 صافي. دونك هذا فيما يخص السؤال الاول. يعني هو ملاحظه بسيطه هنايا، فانطلاقا من ليكريتور سيونتيفيك يعني من الكتابه العلميه نقدر نرجع لا ديستونس يعني القيمه الاولى اللي كانت عندي. دونك شديت 2.56 وضربتها في 10 أس 2 ضربتها في 100 غنحصل على 256. اذا هذا يدل بان الكتابه اللي كتبت هنايا الكتابه العلميه فهي كتابه صحيحه. متفقين؟ نفس العمليه هنا درت 8.7 وضربتها في 10 أس ناقص 2 فغنحصل على 0.087. السؤال الثاني شنو عندي في السؤال الثاني؟ دونك عندي لي زوردر دو غروندور دي ديامتر دان فيروس اي دان غلوبول روج سون ريسبكتيفمون دي 1 تساوي 0.14 نانومتر اي دي 2 تيغال 7 ميكرومتر. دونك جوج واحد دو كومبيان d'ordre de grandeur diffèrent ces deux tailles. دونك عندي دي 1 اللي هي 0.14 نانومتر ديالاش هذه ديال لو فيروس، وعندي دي 2 اللي هي 7 ميكرومتر اللي هي ديال الغلوبول روج. متفقين؟ دونك كتذكير هنا فقط دونك 1 نانومتر تيكال 10 موان 9 متر. متفقين؟ يعني اللي بغيت نتحول من نانومتر للمتر راه كنضرب في 10 أس ناقص 9 او العكس راني كنقسم على 10 أس ناقص 9. متفقين؟ كذلك 1 ميكرومتر هي 10 موان 6 متر، يعني الا بغيت نتحول من الميكرومتر للمتر راه كنضرب في 10 أس ناقص 6. متفقين؟ دونك باش نعرفوا دو كومبيان دوردر دو غروندور ديفير سي دو تاي غادي ناخذوا لا تاي لا بلو غروند ونقسموها على لا taille la plus petite. D'accord? Donc qu'est-ce qu'on aura ici? Donc la taille la plus grande ici c'est D2. Donc à D1, D2 divisé par D1 égale 7 micromètres divisé par 0,14 nanomètres. Donc égale 7 بما ان عندي وحدتين مختلفتين يعني لو ندير القسمه خص تكون عندي نفس الوحده. Donc 7 fois 10 à la puissance moins 6 mètres divisé par 0,14 fois 10 moins 9 كذلك متر. إذن D1 D2 على D1 تساوي دونك غادي نلقاوها هي اش؟ دونك D2 على D1 تساوي 5 fois 10 à la puissance 4. إذن كنقولو في هذه الحالة بأن ماذا؟ بأن لي دو diamètres sont dits différents de combien ici on a 4 de 4 ordres de grandeur, de 4 ordres de grandeur. Donc c'est هذا هو الجواب اللي كنجاوبو على في هاد الحالة. متفقين؟ دونك من خلال هاد الأعداد دونك عندي لا بويسونس اللي عندي هنايا هي داك الاختلاف اللي كاين ما بين القطرين. متفقين؟ القطر ديال الفيروس والقطر ديال الكرية الحمراء. Donc ce virus peut-il pénétrer dans le globule rouge? Justifiez la réponse. Donc on a le diamètre ديال le virus اللي هو D1 égal à 0,14 nanomètres. Le diamètre ديال le globule rouge اللي هو D2 égal à 7 micromètres. متفقين؟ دونك هنا غتساوي لو بغينا نحولوها للمتر غتعطيني 0,14 fois 10 moins 9 متر، وهذه 7 fois 10 moins 6 متر. كتلاحظوا بأن لو diamètre ديال لو globule rouge لو diamètre باردون ديال لو فيروس صغر من لو diamètre ديال لو globule rouge. متفقين؟ دونك في هذه الحالة
puisque D1 est inférieur à D2 يعني القطر ديال الفيروس أصغر من القطر ديال الكرية الحمراء. وفي هذه الحالة donc le virus peut pénétrer dans le globule rouge, tout simplement. Ok? On passe maintenant à l'exercice numéro 2. Donc, l'exercice numéro 2. Mais avant de passer à l'exercice numéro 2, donc, je vais faire un petit rappel. Donc, il y a deux corps. Un corps A et un corps B. Distant d'une distance D. يعني ما بين le centre les deux centres ديالهم بجوج. فهناك المسافة D. Chaque corps exerce une force sur l'autre. Donc, on a deux forces ici. Donc, FA sur P et FB sur A. Donc, هناك تجاذب ما بين الجسمين. Donc, كل جسم يطبق قوة على الآخر. القوة الأولى FA sur B يعني c'est la force exercée par le corps A sur le corps B. والقوة الثانية هي FB sur A يعني la force exercée par le corps B sur le corps A. متفقين؟ دونك هاد لي دو فورس اش عندهم ميم انتونسيتي يعني نفس الشدة وعندهم ميم droite d'action يعني نفس خط التأثير وعندهم deux sens opposés يعني منحيان متعاكسان. إذا في الشكل لو بنمثلو اف ا سور بي يعني القوة المطبقة من طرف ا سور بي يعني ا كيطبق قوة على بي يعني كيجر عنده بي. إذا غيكون عندي السهم متجه في هذا الاتجاه. دونك هذه هي اف ا سور بي وهنا نفس العملية اف بي سور ا قوة المطبقة من طرف ا سور قوة من طرف بي سور لو كور ا يعني كيجر عنده الجسم ا والعكس كذلك. هنا لو كور ا اتير لو كور بي. متفقين؟ دونك هنا من خلال الشكل كيبان بان قوتين عندهم ماذا نفس خط التأثير هو هذا لو سيبور يعني هو هذا المستقيم هذا الحامل ديال السهمين بجوج وعندهم كذلك لا ميم انتونسيتي يعني نفس الطول ديال السهم. مثلا عندي هنا 1 سنتيمتر حتى هنا حتى هو عنده 1 سنتيمتر وعندهم دو سونس اوبوزي يعني كتلاحظوا بان منحيان متعاكسين. دونك هذا لا فليش لو سيغمون فليشي لو سونس ديالو هذا المنحى ديالو هو من بي نحو ا وهذا لو سيغمون فليشي المنحى ديالو من ا نحو بي. دونك عندهم دو سونس اوبوزي. دونك قلنا بما ان لي دو فورس عندهم ماذا عندهم لا ميم انتونسيتي. دونك حسب قانون التجاذب الكوني او قانون نيوتن للتجاذب الكوني لا لوا دو لا غرافيتاسيون يونيفرسيل. دونك اف ا سور بي تساوي اف بي سور ا تساوي جي فوا لا ماس دو ا كتلة الجسم ا الكتلة ديال الجسم بي على المسافة بين المركزي الجسمين على بويسونس 2. متفقين؟ مع هاد الشيء هي سي اون كونستانت كتسمى كونستانت دو غرافيتاسيون يونيفرسيل يعني ثابتة التجاذب الكوني وعندها قيمة ديالها دائما ثابتة هي 6.67 10 أس ناقص 11. الوحدة ديالها هي نيوتن متر كاري كيلوغرام موان 2. دونك هذه كتعطى في المعطيات يعني ما كاينلاش تحفظوها. دونك هي جي تساوي 6.67 في 10 أس ناقص 11. دونك لو نطبق هذه العلاقة هذه ننتبه للوحدات. دونك خص يكون عندي جي قلنا ثابتة مكاينش مشكل. لي دو ماس خصهم يكونوا باش بالكيلوغرام لان اللي عطاهم لك بالطون مثلا اذا خصك تحول الكيلوغرام ترفع 10 أس 3
ولا ديستونس عاده في لاسترونومي كنخدموا بالكيلومتر، كنخدموا بوحدات اخرى. دونك لا عندي بالكيلومتر خصني نحولها للمتر. متفقين؟ الا بغيت ندير التطبيق العددي باش يكون عندي لي زانتونسيتي اف ا سور بي و اف بي سور ا يكونوا عندي باش نيوتن، يعني شده القوتين تكون بنيوتن. دونك باش تكون شده القوتين بنيوتن خص تكون لي ماس الكتل بالكيلوغرام والمسافه تكون بالمتر. دونك طبقوا هادشي في التمرين الثاني. شنو عندي في التمرين الثاني؟ دونك عندي بروميير كيسيون calculer la valeur des forces d'attraction gravitationnelle s'exerçant entre la Terre et le Soleil. عندي لا تير لو سولي هو هذا متناب بهاد الدائره، المركز ديالها هو اس. لا تير المركز ديالها هنا عطيناه هو الرمز تي. المسافه التي تفصل بين لي دو سونتر ديال لا تير اي لو سولي هي اس تي. متفقين؟ عطاونا لا ماس دو لا تير ام تي، عطاونا لا ماس دو سولي ام اس، وعطاونا لا ديستونس موين اونتر لي سونتر دو لا تير اي دو سولي، يعني هاد اس تي هي دي، هي 1.50 في 10 أس 8 كيلومتر. دونك بما ان قلنا لي دو كور ساتير ميتويلمون، يعني كل واحد كيطبق قوه على الاخر، يعني يجذب الاخر نحوه، ففي هذه الحاله غيكون عند القوتين المطبقتين القوه المطبقه من طرف الشمس على الارض والقوه المطبقه من طرف الارض على الشمس غيكون عندهم نفس الشده. دونك هنايا مطلوب مني بين كالكولي لا فالور، يعني شده قوتي التجاذب الكوني المطبقتين من طرف المطبقتين من طرف الأرض والشمس. متفقين؟ يعني بنحسب اف لو سولي اس سور تي، هذا هو السؤال. اي بنحسب كذلك سولي اس سور تي، هذا هو السؤال. اي بنحسب كذلك اف تي سور اس، هذا هو السؤال. كنعرف بأن القوتين عندهم نفس الشدة، إذا اف اس سور تي تساوي اف تي سور اس. هنا اس يعني كندير بها السولي والتي كنقصد بها لا تير، وهنا كذا نفس العمليه. اذا تساوي جي فوا لا ماس دو لا تير سي كوا ام تي. كنتبه الرموز، يعني كندير الرموز نفسهم اللي عندي في التمرين. دونك هي ام تي في لا ماس دو سولي اللي هي ام اس ديفيزي بار لا ديستونس كي سيبار لي دو سونتر، اللي عطى لي هنا الرمز ديالها هو دي كبيره. اذا غندير هنا دي اس 2. متفقين؟ اذا تطبيق عددي ابليكاسيون نيميريك. دونك اف اس سور تي تساوي اف تي سور اس تساوي 6.67 في 10 أس ناقص 11 في لا ماس دو لا تير هي 5.98 في 10 أس 24 في لا ماس ديال لو سولي اللي هي 1.99 في 10 أس 30. كتلاحظوا جوج لي دو ماس بالكيلوغرام، اذا ما عنديش مشكل في الوحده. نقسمها على دي او كاري، والدي عندي هنايا 1.50 في 10 أس 8 ولكن بكيلومتر، اذا خصني نحولها للمتر اذا كنضرب في 10 أس 3 أس 2، لان من الكيلومتر للمتر خصني نضرب في 10 أس 3، لان 1 كيلومتر تساوي 10 على بويسونس 3 متر. يعني الا بغيت نحول من الكيلومتر للمتر كنضرب في 10 أس 3. متفقين؟ ولا درت التطبيق العددي بطبيعه الحال بالنسبه لهاد القيم اللي عندي، ولا درت التطبيق العددي فغادي نحصل على اف اس سور تي تيغال اف تي سور اس تيغال هي 3.5 فوا 10 على بويسونس 22 نيوتن. اوكي، وبالتالي غنكون جاوبت على سؤال رقم 1. متفقين؟ Deuxième question, représenter les forces d'attraction gravitationnelle Ft sur S et Fs sur T. يعني sur le schéma هنا. Donc هنا avant la représentation je dois déterminer les caractéristiques des deux forces. Okay? Donc je dois déterminer les caractéristiques des deux forces. Donc قبل ما نريبريزونتي ما نمثل القوتين اف تي سور اس و اف اس سور تي خصني اول حاجه نجبد لي كاركتيرستيك ديالهم، يعني المميزات ديالهم قبل ما ندير لا ريبريزونطاسيون. دونك اول حاجه قلنا هي لي كاركتيرستيك دو
ft sur s et fs sur t. متفقين؟ دوك ندير على شكل جدول. دونك هنا ندير لا فورس اف تي سور اس، يعني القوة المطبقة من طرف لا تيغ سور لو سولاي، يعني من طرف الأرض على الشمس، والأخرى هي اف اس سور تي، القوة المطبقة من طرف الشمس على الأرض. وهنا بطبيعة الحال ندير هنايا فورس وندير هنايا كاركتيرستيك. كيف كتعرفوا لي كاركتيرستيك عندي كيكون عندي 4 3 4. متفقين؟ لو بوين دابليكاسيون هي الاولى، droite d'action ou bien la ligne d'action, le sens et l'intensité ou bien la valeur, l'intensité. الشدة. donc نقطة التأثير، خط التأثير، المنحى، الشدة. le point d'application, droite d'action, le sens et l'intensité. نبداو بلا force exercée par la Terre sur le Soleil. donc la force exercée par la Terre sur le Soleil يعني فين كاينة هنا، يعني الأرض كتجر عندها الشمس. متفقين؟ يعني غتكون لو بوين دابليكاسيون هنا هي لو بوين اس. دونك لو بوين اس لا دروات داكسيون، قلنا هاد لي دو فورس عندهم لو ميم سيبور، يعني هو هاد لا دروات هذا. متفقين؟ هو هذا كامل، اذا هو اس تي، لا دروات اس تي. متفقين؟ لو سونس، اذا لا تير هنا اتير لو سولاي فيغ ال، دونك هنايا غيكون لو سونس اس فيغ تي، اس دو اس فيغ تي. et l'intensité راح حسبناها قبيله، دونك راح حسبنا القيمه ديالها. دونك هنا هي قلنا هي 3.5 10 أس 22 نيوتن. نفس العمليه بالنسبه لاف اس سور تي، يعني لا فورس اكزيرسي بار لو سولاي سور لا تير، يعني فين غتكون لو بوين دابليكاسيون ديالها هي النقطه، هي المركز ديال الارض. دونك غتكون هي لو بوين تي. ميم دغوات لي دو فورس عندهم لا ميم دغوات داكسيون، يعني غيكون عندي هو لا دروات اس تي. لو سونس ils ont deux sens opposés، يعني في عوض اس فيغ تي غتكون عندي هنا تي فيغ اس، يعني بلا ما نبقى نشوف انا نعاود نشوف الشيما ولا مباشره من المميزات ديال اف تي سور اس نقدر نعرف المميزات ديال اف اس سور تي. بالنسبه للشده راه عندهم نفس الشده اللي هي 3.5 في 10 أس 22 نيوتن. دونك هذه المرحله لا بروميير ايتاب، المرحله الاولى. المرحله الثانيه هي la représentation des deux forces Ft sur S ou Fs sur T. هنا je dois utiliser une échelle، يعني سلم مناسب. نذكر بالقيمتين ديال قيمة الشدتين. دونك Ft sur S تساوي Fs sur T، قلنا تساوي 3.5 في 10 أس 22 نيوتن. دونك هنا غنستعمل سلم مناسب، échelle utilisé. دونك ناخذ مثلا كل 1 سنتيمتر يمثل مثلا لا مواتي ديال هاد لا فالور، يعني نقسمها على 2 غتعطيني 1.75 في 10 أس 22 نيوتن. يعني في هاد الحاله الا كان كل 1 سنتيمتر كيمثل ليا 1.75 في 10 أس 22 نيوتن، ف 3.5 في 10 أس 22 نيوتن غتمثل بشحال من سنتيمتر؟ غتمثل ب 2 سنتيمتر، لان هاد لا فالور هي ديال النص ديال هادي. متفقين؟ غير باش ناخذ حنا لو سيغمون فليشي تكون فيه 2 سنتيمتر. متفقين؟ ما غاديش ناخذ ندير شي سهم مثلا اللي الطول ديالو 5 سنتيمتر، ما كاينلاش. متفقين؟ دونك احسن ايشيل هنايا اللي نقدر نستعمل، احسن سلم نقدر نستعمل هو ناخذ غير هاد القيمه هادي، ملي ما كيكون محدد لياش هو ليشيل كو جو دوا ريسبكتي. دونك ناخذ غير هاد القيمه ونقسمها على 2 بالكالكوليتريس، ناخذ هادشي نقسمو على 2 غنلقى هاد القيمه، وكنعرف بالتالي بان الطول ديال السهم غيكون فيه 2 سنتيمتر. اذا غنقول هنا لو سيغمون فليشي pardon، ولا نكتب مثلا la longueur du segment fléché est شحال 2 سنتيمتر. وكنجي للشكل اللي عندي، ولا ما عنديش الشكل، الا ما عنديش الشكل في التمرين ما عطينيش الشكل، دونك انا كنقدر نرسمو مثلا. متفقين؟
دونك بما ان عندي الشكل هنايا فغادي نلتزموا بهذا الشكل اللي عندي هنايا. دونك عندي دو فورس، خصني نرسم بالمسطره 2 سنتيمتر هنا و 2 سنتيمتر هنا انطلاقا من لو سونتر. هنا ها هي 2 متفقين، والاخرى ها هي ثاني كذلك 2 سنتيمتر متفقين. دونك هنا اف la Terre sur le Soleil, Ft sur S, وهنا F S sur T. متفقين، هما عندهم نفس الشدة. متفقين، وبالتالي كتكون هذه هي لا ريبريزونطاسيون ديال لي دو فورس. Donc on passe maintenant à l'exercice numéro 3. Donc شنو عندي في l'exercice numéro 3؟ J'ai un satellite. Donc le satellite Envisat est dédié à l'observation de la Terre, بحال مثلا l'atmosphère, les continents, les océans. Donc il tourne autour de la Terre à une altitude h égale à 768 km. يعني يدور على ارتفاع h تساوي 768 km. يعني على ارتفاع منين؟ من سطح الأرض، يعني من هنا لهنا. دونك من هنا لهنا هادي راها اش؟ اش هو الارتفاع الذي يتواجد عليه القمر الاصطناعي على من سطح الأرض. متفقين؟ دونك هنا قال لي لا بروميير كيسيون donnez l'expression de la valeur de la force d'attraction gravitationnelle exercée par la Terre sur ce satellite. قلنا قانون التجاذب الكوني، يعني كل جسم في الجسمين بجوج يطبق قوة على الآخر. دونك هناك قوة مطبقة من طرف لا تير، يعني نعطيوها الرمز ديال تي غير في القوة في لا فورس تي راه كنقصدو التير. لو ساتيليت نعطيوه الرمز اس. متفقين؟ دونك هنايا مطلوب مني ماذا؟ دوني ليكسبرسيون دو لا فالور دو لا فورس d'attraction gravitationnelle exercée par la Terre sur ce satellite. يعني كنقلب على الشدة ديال ليكسبرسيون ديال الشدة، يعني لا فالور ماشي بالسهم عفوا، اف ديال لا تير سور اس سور لو ساتيليت، يعني شدة القوة المطبقة من طرف الأرض على القمر الاصطناعي. بغينا التعبير ديالها على حسب قانون التجاذب الكوني. ف بطبيعة الحال اف تي سور اس تساوي جي ثابتة التجاذب الكوني في لاماس ديال لا تير في لاماس ديال لو ساتيليت. ولكن ننتبه للرموز اللي عندي في التمرين. دونك عندي لاماس دو لا تير هي ام تي كرون ام تي، ولاماس ديال ساتيليت عندي بتيت ام اس. دونك هنايا نلتزم بالرموز. دونك هي ام تي ام اس على لا ديستونس كي سيبار لي دو سونتر لي دو كور. لا ديستونس يعني من لو سونتر ديال لا تير حتى لو سونتر ديال لو ساتيليت. اذا من هنا لهنا هذه هي المسافات دي، وهذه كنعرفوا بان من هنا لهنا هو الشعاع ديال لا تير لو رايون دو لا تير اللي هو ار تي، ومن هنا لهنا هو لا هوتور اش. اذا من تي حتى الاس هي ار تي بلس اش. اذا غتكون عندي هنا ار تي بلس اش على بويسونس 2. متفقين؟ دونك هذا هو التعبير بكل بساطه. Donc G في la masse de la Terre, la masse du satellite divisé par RT plus H à la puissance 2. Deuxième question, calculer la valeur de cette force. Donc deuxième question, يكفي أنني ندير التطبيق الإعدادي. Donc F T sur S تساوي G راه دائما كتعطيني في المعطيات. دونك عندي هي 6.67 في 10 أس ناقص 11 في لا ماس دو لا تير هي 5.98 في 10 أس 24 5.98 في 10 أس 24 في لا ماس دو ساتيليت اللي هي 8.2 في 10 أس 3. دونك هي 8.2 في 10 أس 3 على ار تي الشعاع ديال الأرض اللي هو الشعاع ديال الأرض عندي هو ماذا؟ هو القيمة ديالو دوك نخدم بها ما عنديش هنايا في التمرين، ولكن غادي نعطيكم القيمة ديالها اللي هو 6400 كيلومتر. دونك هنا ار تي هي 6400 كيلو متر. دونك هنا اذا غتكون هي 6400 ياك زائد
اش هي 768، ولكن هذه بالكيلومتر وهذه بالكيلومتر. اذا خصني نضرب هادو في شحال؟ نضربها في 10 أس 3 باش تولي عندي باش بالمتر. اذا هادشي كله غيكون عندي أس 2. دونك دي أس 2 هادو بالكيلومتر، ودي قلنا كتكون بالمتر. اذا خصني نضربها فاش؟ ب 10 أس 3 باش يولي عندي كلشي باش لو تو اون متر. صافي. كتطبيق عددي اف تي سور اس. وغادي تلقاو القيمه اللي غادي تلقاو هي دونك هي 6.3 في 10 أس 4، والوحدة هي نيوتن. صافي. دونك بالنسبة للسؤال الثالث، représenter cette force. ولكن هنايا الفرق مع التمرين اللي قبل هو انني عندي الايشيل عطيلي، يعني خصني نلتزم به، يعني 1 سنتيمتر بور 2 fois 10 à la puissance 4 نيوتن. دونك représenter deux étapes. Donc la représentation, يعني la première étape خصني نحدد ماذا؟ نجبد لي caractéristique de f t sur s. صافي. هذه كمرحلة أولى. يعني le point d'application, droite d'action, le sens et l'intensité. صافي. Donc هنا le point d'application. Donc le point d'application de la force exercée par la Terre sur le satellite. يعني غيكون le point d'application هي هنا. مادام لا تير هي اللي كتطبق قوه على لو ساتيليت، اذا غتكون السهم غيكون بادي عندي من المركز ديال الجسم دونك غتكون عندي هنا هي لو بوين اس. صافي. هاد غوات داكسيون لي دو فورس عندهم لو ميم سيبور، اذا هو هاد المستقيم، اذا هو مستقيم تي اس. دونك هو هاد غوات تي اس ولا اس تي بحال لو سونس. اذا la Terre applique une force sur le satellite، إذا كتجر عندها الجسم هنا. متفقين؟ إذا لو سونس غيكون من اس إلى تي. دونك دو اس فيغ تي. لانتونسيتي بطبيعة الحال دونك اف تي سور اس، كنحيد السهم اللي عندي هنا، تساوي القيمة اللي لقيت قبيله 6.3 في 10 أس 4 نيوتن. دابا نجيو لا ريبريزونطاسيون. لا ريبريزونطاسيون وهنا عطيني إيشيل. دونك 1 سنتيمتر في 2 في 10 أس 4 نيوتن. وانا شحال عندي في القيمه؟ دونك عندي 6.3 في 10 أس 4 نيوتن. اذا شحال غنمثلها من سنتيمتر؟ دونك ندير هنا اكس. دونك يكفي اننا ندير لا ريغل دو 3، هذه في هذه تساوي هذه في هذه. متفقين؟ اذا x تساوي